العيادة اللي محدش خرج منها سليم. القصة دي مش من قرية، القصة دي من نص القاهرة، في شارع معروف اسمه شارع البحر الأعظم. كان في عيادة دكتور نفسي ما كانش فيها يفط ولا إعلان، بس الناس تعرفها من بعض. لو عندك حاجة مش مفهومة روح للدكتور أشرف. الدكتور أشرف ده كان غريب جدا، دايما لابس بدلة سودا، ما بيبتسمش ولا بيتكلم، كلامه قليل قوي. عيادته فيها نور خافت كده، وساعة حد بتدق كل دقيقتين، وكنبة واحدة بس لونها نبيتي غامق. الناس اللي راحوله قالوا حاجات مش طبيعية. واحدة قالت أنا دخلت أحكي له عن اكتئابي بس لقيته بيكلمني بصوت أمي اللي ماتت من 8 سنين. وواحد قال خلاني أقفل عيني ولما فتحتها كنت شايف أوضة غير اللي أنا دخلتها أصلا. وواحد تالت قال ما اتكلمتش خالص بس في دمعة نزلت من عينه ولما مسحتها وشه اتشقق. القصة اللي قلبت الدنيا بقى كانت قصة نهى. نهى طالبة في جامعة عمرها 22 سنة، بدأت تحس إنها بتسمع صوت بيناديها وهي نايمة، وتصحى الصبح تلاقي جسمها عليه كدمات سودا. الأسرة لفت بيها على مشايخ كتير، قالوا لبس، واحد قال سحر، واحد قال أوهام، لكن واحدة من صحباتها قالت لها روحي للدكتور أشرف، هو الوحيد اللي هيعرف. دخلت العيادة والأم معاها وقعدت. الدكتور قال لها اقفلي عينيكي واحكي لي أول مرة خفتي من حاجة كانت إمتى، بس اوعي تفتحي غير لما أقولك. قعدت 4 دقايق تحكي وهي مغمضة، لكن لما فتحت العين اللي قدامها مش كانت عينيه، العين كانت سودة ما فيهاش بياض خالص، والوش كان وش راجل بس كأنه محروق. الأم صرخت، قامت تشد بنتها بس البنت ما كانتش بتتحرك، كانت قاعدة وساكتة. وبعدين فتحت بقها وقالت أنا مش نهى، أنا اللي جوه نهى من 9 سنين. خرجوا يجروا والعيادة قفلت تاني يوم، لكن البنت من يومها وهي ساكتة بتبص في الأرض وتضحك. كل ما حد يقول كلمة عيادة بتعمل كده. الأغرب كل اللي دخلوا العيادة بعد نهى ابتدوا يحكوا نفس التفاصيل، حتى اللي ما يعرفوش بعض. والدكتور نفسه اختفى. والكنبة النبيتي اتشافت في مستشفى أمراض نفسية في المقطم، بس كان عليها كلمة مكتوبة بالدم كلهم جوايا ومفيش حد خرج. لو عجبك القصة أتمنى تتابعني علشان اللي جاي كتير.